3 المنطقة بازعة من عندهم، شقندحية فد شيء، 3 بمنطقة. شايب قال انا بدي اخطب امهم. شايب خير ومساء. ايه، شايب خير ومستاهل. فراح يخطب الحجية، مين يخطبها من الولد؟ هم فد شيء، شايف اللي يسمونه بايع ومخلص؟ عيال سيس. عيال سيس. طب على اساس محرج الشايب، اول ما حاكى واحد منهم قال عود انا جايكم، قال له امر حجي، قال بدي اخطب امك، قال له يعني ويجيني اب من جديد؟ هذا تفاجئ الشايب، قال له ايبو يا اب، قالوا حنان الاب يرجع لي، قال له ايه، قال استريح. صح اخوي الوسطاني قال له شوف الباي، شوف الحج شيري. جاء هذا قال له تفضل حج، قال له والله مو قلت لاخوك على اساس انا جاي.